يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 نبي. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرجي، رسول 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 رسول. يا وفي العهد والذمم وحميد السعي والشيم، آمن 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 آمن. يا رسول الله يا عمدتنا، يا إمام الأنبياء الأمنا، خاتم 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 خاتم. وفقيد المحو مفترق منه بالإفلاس والعدم، رحيم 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 رحيم. يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم، نبي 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 نبي. وصلاة الله خالقنا تتغشى سيد الأمم، مصطفى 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 مصطفى. أحمد المختار سيدنا عدد الأوراق والتيام، كامل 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 كامل
غير أن الفضل منتكب من عزيم الفضل والكرم كريم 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 يا وجيه الدين والكرم وحليف العلم والحكم نبي